السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آج ہم قرآن مجید کی بہت ہی بابرکت سورت یعنی سورہ محمد کے بارے میں جانتے ہیں کہ اس کے پڑھنے کے کیا کیا فائدے ہیں۔ دوستو، قرآن مجید ایسی بابرکت کتاب ہے کہ جس کے اندر اللہ رب العزت نے تمام روحانی و جسمانی بیماریوں کے لیے نسخہ شفا رکھا ہے۔ قرآن پاک پڑھنے سے انسان کی بے شمار پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں۔ اللہ پاک قرآن مجید کے پڑھنے کی برکت سے انسان کو بے شمار مصیبتوں سے چھٹکارا دے دیتا ہے۔ دوستو، آج ہم قرآن پاک کی بہت ہی مشہور و معروف سورہ محمد کے بارے میں جانتے ہیں کہ اس کے پڑھنے کے کیا کیا فائدے ہیں۔ اگر کوئی شخص روزانہ سورہ محمد کو پڑھنے کی عادت بنا لیتا ہے تو اللہ پاک اسے بے شمار ثواب عطا فرماتا ہے اور اس سے راضی ہو جاتا ہے، اور جس سے رب تعالی راضی ہو جاتا ہے تو اس کی تمام پریشانیاں دور ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ دوستو، اگر آپ کسی ایسی مشکل میں گھر جائیں جس کا کوئی حل نظر نہیں آتا ہو، یا اپنے کسی دشمن سے کسی چیز کے ذریعے نقصان پہنچنے کا خوف کھاتے ہوں، تو آپ روزانہ سورہ محمد کو پڑھ لیا کریں۔ اگر پڑھنا نہیں آتا ہے تو برکتاً سن لیا کریں۔ انشاءاللہ عز و جل اس بابرکت سورت کی برکت سے آپ تمام دشمنوں سے محفوظ ہو جائیں گے، آپ کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ دوستو، آپ اس بابرکت سورت کو روزانہ اپنے گھر میں، کاروبار میں برکت کے لیے سن لیا کریں۔ انشاءاللہ عز و جل اللہ پاک اس بابرکت سورت کی برکت سے آپ کے کاروبار میں، مکان میں برکتیں عطا فرمائے گا۔ آئیے دوستو، اسی بابرکت سورت کو سن لیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ اضل اعمالهم، والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم، ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم، كذلك يضرب الله للناس أمثالهم، فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها، ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض، والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم، سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم، يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم، والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم، ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم، أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها، ذلك بأن الله
الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثبى لهم وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم أفمن كان على بينة من ربه كما زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير ياس وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم
ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يترككم أعمالكم إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم